بسم الله الرحمن الرحيم. حزب الشكوى لسيدنا أبي الحسن الشاذلي قدس الله سره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا مباركا كما يحب ربنا ويرضى. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي هوايا وهواني على المخلوقين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني، إلى عدو بعيد يتهمني أو إلى صديق قريب ملكته أمري. إن لم يكن لك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. رب يشكو إليك تلون أحوالي وتوخفق سؤالي، يا من تعلقت بلطف كرمه وعوائد أمالي، يا من لا يخفى عليه خفاء حالي، يا من يعلم عاقبة أمري ومآلي. رب إني ناصيتي بيديك وأموري عليها ترجع إليك، وأحوالي لا تخفى عليك، والآلام وأحزاني وهمومي معلومة لديك. قد جل مصابي وعظم اكتئابي وانصرم شبابي وتقدر علي صف شرابي، واجتمعت علي همومي وأوصابي وتأخر عني تعجيل مطلبي وتنجيز أعطابي. يا من إليه مرجعي ومآبي، يا من يسمع سري وعلانية خطابي ويعلم ما علة الآلام وحقيقة ما بي. قد عجزت قدرتي وقلت حيلتي وضعفت قوتي وتآهت فكرتي واتسعت قضيتي وساءت حالتي وبعدت أمنيتي وعظمت حسرتي وتصادعت زفرتي وفضح مكنون سري إسبال دمعتي. وأنت ملجئي ووسيلتي، وإليك أرفع بثي وحزني وشكايتي وأرجوك لدفع علتي، يا من يعلم مرقى علانيتي. اللهم بابك مفتوح للسائل وفضلك مبذول للسائل، وإليك منتهى الشكوى وغاية الوسائل. اللهم ارحم دمعي السائل وجسمي الناجل وحالي الحائل وسنادي المائل، يا من إليه تضف الشكوى ويا عالم السر والنجوى، يا من يسمع ويرى وهو بالمنزل الأعلى، يا رب الأرض والسماء، يا من له الأسماء الحسنى، يا صاحب الدوام والبقاء. رب عبدك قد ضاقت به الأسباب وغلقت دونه الأبواب، وتعذر عليه سلوك طريق الثواب، ودار به الهم والغم والاكتئاب، وقضى عمره ولم يفتح له إلى فصيح تلك الحضارات ومناهل الصف والراحات باب، وتصرمت أيامه والنفس راطعة في ميادين الغفلة ودني الاكتساب، وأنت المرجو للكشف هذا المصاب. يا من إذا دعي أجاب، يا سريع الحساب، يا رب الأرباب، يا عظيم الجناب. رب لا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي ولا تضعني بحسرتي ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي وفاقتي، فقد ضاق صدري وتاه فكري وقد تحيرت في أمري، وأنت العالم بسري وجهري، المالك لنفعي وضري، القادر على تفريج كربي وتيسير عسري. رب ارحم من عظم مرضه وعز شفاءه وكسر دواءه وقل دواءه، وأنت ملجأه ورجاؤه وعونه وشقاءه، يا من غمر العباد فضله وعطاؤه ووسى البرية جودة ونعماؤه. ها أنا ذا عبدك محتاج إلى ما عندك فقير ينتظر جودك ونعمك ورفدك، مذنب أسأل منك الغفران جان خائف أطلب منك الصفح والآمان، مسيء وعاث فعسى توبة تجلو بأنوار
أنهارها ظلمات الأساءات والعصيان، سائل باسط بيد الفاقة الكلية يسأل منك الجود والإحسان، مسجون مقيد فعسى يفك قيده ويطلق من سجن حجابه إلى فسيح حضرات الشهود والعيان، جائع عار فعسى يطعم من ثمرات التقريب ويكسى من حلل الآمان، ظمآن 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 تتأجج في أحشائه لهي النيران، فعسى أن يبرد عنه نار الكرب ويسقى من شرائب الحب ويكرع من كاسات القرب، ويذهب عنه البؤوس والآلام والأحزان، وينعم بعد بؤسه وألمه، ويشفى من بعد مرضه حين كان ما كان، ناء غريب مصاب قد بعد عن الأهل والأوطان، فعسى أن يذهب عنه صدأ القلب والشقاء، ويعود له القرب واللقاء، ويبدو له سلع ونقاء، ويلوح له الآل والبان، ويناله اللطف وتحل عليه الرحمة والرضوان، يا عزيم يا منان يا رحيم يا رحمن، يا صاحب الجود والامتنان والرحمة والغفران، يا رب يا رب يا رب ارحم من ضاقت عليه الأكوان ولم تؤنسه الثقلان، وقد أصبح موليا حيران وأمسى غريبا ولو كان بين الأهل والأوطان، مزعجا لا يأبيه مكان ولا يلهيه عن بثه وحزنه تغير الأزمان، مستوحش لا يؤنس قلبه إنس ولا جان، يا من لا يسكن قلب إلا بقربه وأنواره، ولا يحيا عبد إلا بلطفه واعتداده، ولا يبقى وجوده إلا بإمداد وإظهاره، يا من آنس عباده الأبرار وأوليائه المقربين الأخيار بمناجاته وأسراره، يا من أمات وأحيا وأقصى وأدنى وأسعد وأشقى وأضل وهدى وأفقر وأغنى وعافى وآيلي وقدر وقضى كل بعظيم تدبيره وسابق تقديره، رب أي باب يقصد غير بابك، وأي جناب يتوجه إليه غير جنابك، أنت العلي العظيم الذي لا حول ولا قوة إلا بك، رب لمن أقصد وأنت المقصود، وإلى من نتوجه وأنت الحق الموجود، ومن ذا الذي يعطى وأنت صاحب الجود، ومن ذا الذي أسأله وأنت الرب المعبود، وهل في الوجود رب سواك فيدعى، أم في المملكة إله غيرك فيرجى، أم هل كريم غيرك فيطلب منه العطاء، أم هل ثم جواد سواك فيسأل منه الفضل والنعماء، أم هل حاكم غيرك فترفع إليه الشكوى، أم هل من مجال للعبد الفقير يعتمد عليه، أم هل سواك رب تبسط الكف وترفع الحاجات إليه، فليس إلا كرمك وجودك، يا من لا ملجأ منه إلا إليه، يا من يجير ولا يجار عليه، ألهمتنا فعرفنا غيرك، ها هنا رب فيرجع، أو جواد فيسأل منه العطاء، قد جفاني القريب وملأني الطبيب، وشمت بالعدو والرقيب، واشتد بالكرب والنجيب، وأنت الودود القريب الرؤوف المجيب، يا رب إلى من اشتكى وأنت العليم القادر، أم بمن انتصر وأنت الولي الناصر، أم بمن استغيث وأنت القوي القاهر، أم إلى من التجا وأنت الكريم الصائر، أم من ذا الذي يجبر كسرى وأنت كسري أن يجبر كسري وأنت للقلوب جابر، أم من ذا الذي يغفر عظيم ذنبي وأنت الرحيم الغافر، يا عالم بما في السرائر، يا من هو مطلع على مكنون الضمائر، يا من فوق عباده قاهر، يا من هو الأول والآخر والباطن والظاهر، رب ذل حيرة هذا المكابر، وجد باللطف والهداية والتوفيق والعناية على عبد ليس له منك بد وهو إليك صائر، يا إله العباد يا صاحب الجود يا ممرضي وأنت طبيبي، فلمن اشتكى وأنت عليم يا إلهي بعلتي، والذي بي حقيق على ألا أشتكي إلا إليك، ولا عظم لي أن لا أتوكل إلا عليك، يا من عليه يتوكل المتوكلون، يا من إليه يلجأ الخائفون
الخائفون، يا من بكرمه وجميل عبائده يتعلق الراجون، يا من بسلطان قهره وعظيم رحمته يستغيث المضطرون، يا من لوسع عطائه وجميل فضله ونعمائه تبسط الأيدي ويسأل السائلون. رب فاجعلني ممن يتوكل عليك وآمن خوفي إذا وصلت إليك، ولا تخيب رجائي إذا صرت بين يديك، واجعلني ممن تسوقه الضرورات إليك، واعتني من فضلك العظيم وجد علي برفقك العظيم، واجعلني بك ومنك إليك، واجعلني دائما بين يديك، وارحم بجودك عبدا ما له سبب يرجو سواك ولا علم ولا عمل، يا من به ثقتي، يا من به فرجي، يا من عليه ذو الفاقات يتكلل. أدرك بقية من ذابت حشاشته قبل الفوات فقد ضاقت بالحيل، يا مفرج الكربات، يا مجلي العظيمات، يا مجيب الدعوات، يا غافر الذلات، يا ساتر العورات، يا رافع الدرجات، يا رب الأرضين والسماوات. رب ارحم من ضاقت به الحيل وتشابهت لديه السبل ولم يجد لقلبه قرارا لا علم ولا عمل، يا من عليه متكل، يا من إذا شاء فعل، يا من لا يبرم سؤال من سأل. رب فأجب دعائي واسمع ندائي ولا تخيب رجائي، وعجل لي شفاء دائي، وعافني بجودك ورحمتك من عظيم بلائي. يا رب يا مولاي، رب إني قل استباري وطال انتظاري، واشتدت بي فاقتي واضطراري، وعظمت علي همومي وأوذاري وأحزاني وأكداري، وتطاول علي سواد الليل وبعد عني طلوع بياض نهاري، وأنت القادر على دفع آثاري وذهاب آثاري وتفريج كربي وإصلاح قلبي. رب إني قد لاح لي بارق من سحائب رحمتك، فوقفت على باب حضرتك أنتظر عواطف جودك ولطائف رحمتك، وتعلقت أطماعي بعوائد إحسانك وصناع الفضل، من بسط آمالي في واسع كرمك ووعد ربوبيتك، فلا تردني بكرة الخائب الخاسر، ولا ترجعيني بحسرة النادم الخاسر، ولا تجعلني ممن حجب عن الوصول وبقي بين الرد والقبول مترددا حائرا. يا من هو على من يشاء قادر، يا قوي يا عزيز يا ناصر. رب خذ بيدي وارحم قلة صبري وضعف جلدي. رب إني أشكو إليك فاطلقني من سجن الحجاب، من علي بما مننت به على الأولياء والأحباب، وطهر قلبي من الشرك والشك والارتياب، وثبتني أبدا قائما في الحياة وعند الممات على السنة والكتاب، وفهمني وعلمني وذكرني ووفقني، واجعلني من أولي الفهم من الخطاب، وكن لي بلطفك ورحمتك وحنانك ورأفتك فيما بقي من عمري وعند حضور أجلي ويوم يقوم الأشهاد للحساب. وآمن خوفي واجعلني من الطيبين الطاهرين وممن يتلقى بسلام إذا فتحت الأبواب. رب أنت الذي بقدرتك خلقتني وبرحمتك هديتني وبنعمتك ربيتني وبلطفك هديتني ولجميل سترك سترتني، في أحسن صورة ركبتني وفي عوالم أبدائك بدأتني وفي خير أمة أخرجتني وسبيل النجدين ألهمتني، فأتمم علي نعمتك التي لا تحصى وكمل لدي أياديك التي لا تنسى، واجعلني ممن هدي واهتدى وسمع وواعى وقرب وأدنى، وممن سبقت له منك الحسنى ومن نال أفضل ما يتمنى، واجعلني من أهل القرب واللقاء والرتبة العليا في دار البقاء، ولا تجعلني ممن ضل وغبى، ولا ممن قسم له نصيب من الشقاء، ولا ممن اشتغل بما يفنى، ولا ممن ضل سعيه في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، وقد علمت ما كان وما يكون منا، وتقدس علمك الأعلى، وجرى القلم بما شئت من القضاء، فليس لنا إلا ما إليه
إليهم وفقتنا، ولا مفر لنا إلا عما به رددتنا، فتداركنا بفضلك ورحمتك، وحفنا بعفوك ومغفرتك. رب فكما وسعت كل ما كان في علمك الأعلى، وأحطت به بما كان وما يكون مني، وبكل شيء حكما وعلما، فجد علي في كل ذلك برحمتك الواسعة العظمى، واغمسني في بحار كرمك وعفوك وحلمك أبدا، يا من إذا بعد وفى، يا من وسع كل شيء رحمة وعلما. إلهي طلبتك وطلبت الحق إليك، فأعني على الوصول والتوصل إليك، واجمع بي يا من تشاء عليك.